البنات السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله اليوم غادي ندير معكم واحد الروتين وصف من الروينه، وصف من كلشي بلا زبار على الطبيعه. ان شاء الله اليوم غندير معكم واحد الروتين مغاير. غادي ندير واحد التحدي. دابا ان شاء الله 5:30 بقات ساعه ونص على الفطور، خاصني نوجد فيها الفطور. دابا جيت من الخدمه، يلا توضيت صليت قضيت شي شغل، يلا دخلت الكوزينه. غادي ندير معكم واحد التحدي، واحد الكرونو. دابا 5:30. خاصني نوجد طابله، يعني مائده يعني متكامله ديال الفطور. ما غاديش نشري من الزنقه وما غاديش نمشي نتسخر، ما عنديش الوقت، يعني نقضي بالموجود في الدار. والمهم هو خصني نوجد الفطور يعني في الوقت ديالو، يعني قبل الاذان، يعني ب5 دقائق خص الفطور يكون واجد وتكون الطابله عامره. يعني عندي واحد يعني التحدي صعيب. خليكم معايا. اول حاجه اشنو خممت ندير؟ ندير بيتزا. عندي هنا الفورص وعندي الخميره الفوريه. غادي نخدم البنات وما كاينش الوقت، وغادي نهضر معكم او ميم طون. عندي الخميره الفوريه وعندي الملحه، عندي الزيت العود تندير فيها الزيت العود. راكم عارفين ديما نشارك معكم البيتزا ديالي. وغادي ندير فيها بيضه، غندير فيها الزبده، صافي غادي نديرها تعجن. غنخلطها بشويه ديال الماء دافي. البنات دهنت اللاطه غرست فيها البيتزا. غادي نخدم البنات بالفران ديال الضوء والفران ديال الغاز باش نربح الوقت. السلاروط دابا في هذه الاثناء اللي كنت تنعجن البيتزا، درت البصله شحرت ليا شويه الزيت والملحه. صافي دابا انا غادي نخدم معكم البيتزا. ورديت الحسوبه البنات، درت الحسوبه ديال الهربل، رديتها دابا تطيب. درت فيها شويه الزعتر وشويه الملحه وشويه الكمون وشويه الملصه. صافي دابا انا نخدم البيتزا ديالي. ما كاين البنات زواق لان صافي ما عنديش الوقت، خاصني نوجد الفطور. ودايره معكم تحدي، بقاو معايا حتى الاخير باش تشوفوا واش ننجح فيه ولا لا، واش غنضطر ناخذ شي حاجه من الزنقه ولا غادي نكتفي غير بهذا الشيء اللي صايت. هانتوما البنات صافي دهنت لاباس ديالي بمطيشه ديال الحك. صافي هنا عندي البصله شحرتها في شويه ديال الزيت وشويه ديال المليحه. غنقسم على جوج لاني محتاجاها. صافي البنات البيتزا هي واجده. غادي نشعل على دابا الفران ديال الغاز. صافي نخليها طيب وغادي ندوز باش نشوف شنو غادي ندير اخر. البنات انا دخلت البيتزا الفران. درت البطاطا تسلقات، ما صورتش لكم كلشي. هذه راه درت منها البيتزا. وهنا عندي شويه لبن تا هويا درتو، دوزتو شرملتو في شويه الزيت. صافي غادي ندير واحد الطاغط ندخلها للفران ديال الضو. غادي نشعل بعدا الفران ديال الضو.
غادي نشد هاد المول ديالي هذا ديال السيراميك، ندير فيه البصله هذه اللي شحرتها. هاد الكراتان تجي ساهله ودغيا تطيب، ما تشدش الوقت. صافي نسرح هكا البصله ديالي. عندي الملح البطاطا هنايا، غادي نستفها. نستف البطاطا هنايا، كلشي سالقه بشويه ديال الملحه. صافي عندي لاداد هنا، صافي غادي ناخذ الكاشير حتى هو غادي، وتتجي مغطيه البنات هاد الكغاتان. حد ضروري الماكله في الفطور، انا بالنسبه لي ضروري الماكله تكون عند الفطور. تندير حاجه وحده، انا ما تنبقاش ندير فطور غدا عشاء، فطور عشاء، تندير غير الفطور والسحور. دابا نشارك معكم نهار شي نهار السحور ديالي، ما تنديرو معطل حتى 3 الصباح، ما تنقدرش نصور داك الوقت. شي نهار نصوروا لكم بكري. صافي الفرماج صافي، هذا غادي نخليه باش نديرو لاطاغاي ديالو. البنات بالنسبه للاطاغاي اللي غادي ندير فيه، عندي هنا كاس ديال الحليب، وغادي ندير 4 ديال البيضات. البيضات. عندي هنا البزار، كمون، والملحه. غادي ندير لاصوص ديال الصوجا، وغادي ندير خماره ديال الحلوى. صافي نقلبهم مزيان. صافي غادي نضيف قزبر ومعدنوس. صافي البنات درت هنا قزبر ومعدنوس. السته هادي قد دابا غندير هادشي الخليط فوق من هنا الكاطه. صافي وغادي نحك الفرماج من الفوق. صافي ندير شويه زيت العود. صافي البنات الفرانه سخن ديال الضوء، غادي ندخلها دابا، ندخل الكاطه طيب. البنات السوق سمين دابا، البيتزا طابت، الكراتان تطيب، الحسوه حتى هي طابت. دابا غادي ندوز باقي ليا الوقت، وعندي عجبه نتلم معنا البنات ما نقول لكمش. غندوز دابا نصيب واحد كيكه بارده، نحتاج ليها 2 ديال البيضات، وغادي نحتاج ليها هادو 8 المعالق ديال السنيده، وهنا 8 المعالق ديال الزيت، وغادي نحسب 8 المعالق ديال الحليب. 1 2 8. وغادي ندير فانيا
غندير ساشي هكا ديال الكاكاو. الا ما كانش عندكم ديروا معلقه ديال الكاكاو نور. الا ما كانش عندكم هذه صافي. غادي نخلط المقادير ونزيد الفرص. بسم الله. واحد، ثمانية. دونك هنا 8 المعالق ديال الفرص ووحده فاني. وحده ما تزيدوهاش البنات ديال فاني باش تجي رقيقه، ما تكونش غليظه بزاف. دغيا تطيب البنات. دابا انا ندخلها الطيب وغادي ندوز باش نوجد لاصوص ديال الفلو. البنات دابا دخلت الكيكه طيب في الفران صافي راه قريبه طيب. دابا غادي نوجد هاد الفلوم ديال الشوكولا. عندي هنا نص اترو ديال الحليب. غادي ندير مع الفلوم ديال الشوكولات. الناس ندير هذه الكبيره راه فيها السكر صافي. وغادي ندير 3 المعالق كبار ديال المايزينا. البنات الكيكه ديالي طابت، لاصوصاي طابت. غادي ندير فوق منها هاد صافي البنات. ها هي صافي. غادي ناخذ دابا عندي الطاكير. قلت لكم ما غادي نتسخر، ما غادي ناخذ حتى شي حاجه من الزنقه. غادي نستعمل داكشي اللي عندي في الدار. انا مولفه تندير فيها هكا اللوز ايفيلي ولا تندير فيها الشكلاط ديال فيرميسيل ولا. المهم لقيت هذا ديال بنتي الكوتي ديالها غنحطو فوق منه. هانتوما البنات تجي على هذا الشكل هكا. تتكون طبقات، 2 طبقات. صافي ندخلها دابا الكونجيلاتور تبرد مزيان حتى على ين يأذن عاد باش غادي نجبدها. خاصها تبرد مزيان. البنات هنا كنت صافي ساليت الثلجات ديال الفطور ديالي. كلشي قديتو كلشي طيبتو. بقى لي غير اتاي باش نعمرو صافي ونوجد الطابله ديال الفطور. هنا غادي قلت نطرف بعد الكوزينه كلشي يتقاد ونطرف الدار لاني جيت ديريكت من الخدمه جيت الكوزينه. يعني ما طرفتش الدار. صافي هنا كيف ما تشوفوا غسلت الماعن كاملين يعني ما خليت عليه حتى شي حاجه. غسلت الماعن طرفت الكوزينه طرفت الرخامه وجدت هاد البريريده ديال الماء تندير الماء بارد فيها وتنزيد عليه باش تنقنشر منه الفطور. من بعد الفطور صافي كلشي الكوزينه تنقات الحمد لله. صافي هنا غادي نمشي نكمل الطراف ديال الصالون وبيوت النعاس لاني يعني فقت من النعاس ديريكت الخدمه يعني حتى شي حاجه ما طرفتها. وصافي وباش يبقى ليا الوقت باش نجي نوجد طاوله الفطور ديالي. صافي هنا غادي نمشي نطرف في الدار نكملها ونرجع باش نقاد معكم طاوله الفطور. البنات السلام عليكم. انا رجعت معكم مع يعني الشكل النهائي ديال الطابله ديالي كيف ما تشوفوا.
يعني وجدات يعني قبل الفطور الحمد لله. كنت قد الوقت 7 كنت موجده كلشي ووجدت الطابله. المهم هادشي اللي درت. بالنسبه للحلوه اللي درت هي هذه، انا قطعتها لكم باش تشوفوا الشكل ديالها. تجي هكا جوج طبقات وتجي رقيقه وزوينه، ما تنبغيهاش انا هكا كاين غليظه. صافي بالنسبه للغطاء ديالي هذه جات هائله البنات، جات فنه. والبيتزا ديالي ها هي قطعتها هكا طريفات الصغار. صافي هادشي اللي وجدت صافي. وهنا كان عندي هاد البغرير درتو البارح والمراوي. وهي هادي الطابله ديالي، واحد البريريط ديال اتاي والبيض مسلوق صافي والفرomاج والتمر وصلو وبريزيان. المهم هذه هي الطابله ديالي كيف ما تشوفوا. نتمنى انني نكون قد التحدي ووجدت الطابله يعني كامله متكامله. ان شاء الله نتمنى هاد لا فيديو يعجبكم. وخليو لي التعليق ديالكم الزوينه واللايكات. واللي مازال ما تابوناش عندي في القناه مرحبا به يتابونا ويفعل الجرس باش يوصلوا ديما الجديد. حاجه وحده البنات، غادي نطرح عليكم واحد السؤال. واحد الحاجه ما حطيتهاش في الفطور اليوم وملفه نحطها في كاع الروتينات اللي شاركت معكم وديما ترافق بها الطابله ديالي ديال الفطور، وما حطيتهاش اليوم. ماشي ما درتهاش، درتها البنات ولكن ما حطيتهاش هكا باش نشوف التعاليق ديالكم واش متبعيني ولا لا. تخليو لي في التعليق شنو الحاجه اللي ما حطيتش اليوم في الطابله ولا المائده ديال الافطار ديالي. المهم انا ندير لكم نظره اخيره على الطابله. هي هذه الطابله ديال الافطار هانتوما البنات.